السلام عليكم الاخوان، نتمنى من الله تكونوا بخير. ديما النصيحة ان شاء الله والاستفادة ان شاء الله للمبتدئين. بغيت هذا ال flexible هذا ديال البرد، بغيت نوريكم بانه هذا ال flexible ديال البرد هو ال frein. الا ما كانش عندك هذا ال flexible هذا يعني صحيح وما كيفويتيش البرد، تيكون عندك ال frein ناقص. هذا الاخوان رشا، وملي رشا كيفويتي لينا البرد من هنايا. ها شوف كيفاش كيبان، ها كتبان الشقة فيه، وماشي غير في هاد البلاصة هادي، يعني شحال من بلاصة فيها هاد المشكل هذا. ها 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 انتم الاخوان، ها هو عاوتاني من هنا كيبان، راه كتبان فيه الشقة. يعني من الاحسن تبدلو باش، وهذا هو السلامة ديالك من الاخر. السلام عليكم.